سلام تام، معكم مهدي خبير العلاقات الأسرية. جيت نتذاكر معكم شوية. كل واحد فينا كيتمنى يشوف وليدو عايش طفولة زوينة، ضاحك لاعب بكل براءة. في الدار الآباء خصهم يكونوا الحيط اللي يسند وليداتهم والحضن اللي يلقاو فيه الدفء والراحة. ولكن واش عمركم تخيلتوا أن هذه الصورة ممكن تقلب؟ كاين بيوت كتعيش واقع مختلف، فين الطفل المراهق كيتحول راشد صغيور، كيساند الام اللي حزينة وكيواسي الاب اللي مكسور نفسيا، كيولي هو المعين العاطفي وهو مازال صغير، مازال محتاج اللي يعاونو واللي يعينو حتى هو براسو، ماشي هو اللي يعاون. هاد الظاهرة سميتها الادوار المعكوسه، parentification، العلماء هكا سماوها. يعني ملي الطفل كيتحمل دور ديال الكبار وكيبدا يعيش فوق طاقته العاطفية. هادشي اللي كيوقع بزاف في العائلات اللي فيها ضغط كبير، ازمات، اكتئاب، مشاكل بين الابوين، حتى فقر والظروف القاسية اللي كيعيشوها بعض العائلات. وسط هاد الجو الطفل اللي خصو يسمع عاود لي شنو معصبك، قول لي انا كنسمعك، عاود لي بابا، عاود لي ماما، هو اللي خصو يواسي، كيتحول هو اللي خصو ياخد داكشي كيصدق هو اللي دايرو. كيكبر هو حاسب بالمسؤولية ديال الكبار، عوض ما يعيش راحة الطفولة. هاد الظاهرة خطيرة على بزاف المستويات. المستوى الاول هو انه الطفل ماشي راشد صغير، عنده الحق يلعب حتى هو ويخطا ويبكي ويتعلم. ملي كيتحملها من الكبار كيتحرم من ابسط الحقوق ديال الطفولة ديالو. الحاجة الثانية كيبدا يهمل مشاعره هو كشخص، ما كيبكيش باش ما يصدعكش، ما كيشكيش باش ما يتقلكش، وكيكبر هو عارف ما عارفش يطلب المساعدة، عارف غير يعطي ما عارفش يعطي. ثالث حاجة كتختل التوازنات داخل العائلة. الوالد ولا الام كيعتمدوا على الولد عاطفيا، والطفل كيتحمل الحمل ماشي ديالو، وكيتحول البيت من مكان امن لمصدر ضغط وارهاق. في المغرب الفقر والضغوط الاجتماعية كيزيدوا الطينه بله. التقرير الوطني بين ان تقريبا 40% من الاطفال عايشين في حرمان متعدد، وهو كيدفع بزاف منهم يتحملوا ادوار كبار من سنهم. الحل ماشي سهل ولكن ممكن. خاص الاباء يعرفوا ان الطفل ماشي معالج نفسي ولا صديق للكبار. الوالد اللي محتاج يفرغ خصو يلجأ لصديق القريب ولا المختص، ماشي لولدو. الحوار خص يكون الحوار صريح وتواصل، هذه مشكلتي هذه مسؤوليتك. بهذا الشكل الطفل كيعرف ان عنده الحق يعيش طفولته بسلام. الاستشارة والتوجيه الاسري كيساعد يحمي الطفل من ادوار ثقيلة. نجمعو ونطويو، الطفل ما تخلقش باش يحمل الجراح الكبار، ولا باش يرمم اللي ما قدرش الزمان يصلحو. تخلق باش يعيش البراءة، باش يضحك، يكتشف الدنيا بخطوات صغيرة، ويلقى في دارو حضن دافئ يطوقه بالحب. الادوار المعكوسه ماشي نظرية علمية فقط، هي قصة كتكرر كل يوم في صمت. اطفال صغار كيتخباو ورا ابتسامة كبيرة، وهما في القلب متبعين من حمل ماشي ديالهم.